Salam alaikum khawti, معكم toujours Amin Oxygène. Alors comme prévu, عاودتكم une petite vidéo هذه راح تكون قصيرة. C'est un résumé la vidéo الأولى اللي محطوطة في اليوتيوب que vous pouvez consulter à tout moment. Alors la vidéo هذه c'est sous le titre de Corona virus médicalement parlant. معناتها نهضروا بطريقة يعني بوجهة نظر طبية. المعلومات اللي راح نمدها لكم كلهم مجبودين من لو سيت اوفيسيال تاع l'OMS اللي هي لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي اللي هي المرجع الموثوق ولا راحت الكلمه. Bref, c'est la source la plus fiable d'information pour n'importe quel truc عنده علاقة باللا médecine. Alors, on va la première question. La première question, c'était qu'est-ce qu'un coronavirus? Donc, les coronavirus, c'est une famille des virus qui existent depuis toujours. C'est juste que le coronavirus, il est la Chine en décembre 2019. Il s'appelle la COVID-19. C'est spécifique. Donc, il est dû à des mutations. Maintenant, c'est pour ça que il a fait tout ce ravage d'ailleurs. Donc, les symptômes, la deuxième question, c'est les symptômes du coronavirus. Les symptômes, des symptômes courants, ou des symptômes liés à certaines personnes. Donc, mais assez fréquemment que les symptômes courants. Donc, les symptômes liés premièrement la fièvre, la fatigue et une toux sèche. اللي هما بالعربية السخانة الفشلة وكحة شايحة. هادوما سي لي سيمبتوم اللي يجيو très souvent. Bien sûr, l'évolution de la maladie ما تكونش du jour au lendemain. معناتها تجي progressivement. معناتها تدريجيا تبدا سخانة خفيفة تبدا فشلة خفيفة ومن بعد avec le temps ça s'aggrave. Bien sûr, l'OMS a une information très importante. Il y a que 80% des cas atteints de coronavirus guérissent spontanément. وش معناتها 80% من الناس اللي يمرضوا بالكورونا ويكونوا حالة مؤكدة كورونا يرتاحوا. عبالك 80% معناتها ياسر. هذه الحاجة تخلينا ان ما ندخلوش في لابانيك. مي اون ميم طون المعلومة هذه ما لازمش تخلينا نستهزاو بالمرض هذايا. عندك لي بيرسون اللي يدخلوا في ال 80% هذوما المعنيين هما لي زونفون ولي جون ادولت معناتها لي جون دو فاسون جينيرال. والا ينجموا تانا سيغتان بيرسون يكونوا كبار مي يكونوا بصحه جيده. هذوما الناس اللي يدخلوا في النسبه 80% اللي يرتاحوا سبونتانيمون معناتها دون اللجوء الى نيمبورت كيل تريتمون الى يعني ما يشربوش دواء ما يدخلوا للسبيطار ما والو يرتاحوا وحدهم كوم سي اون غريب. يقعدوا في الدار يصحفتوا ارواحهم يشربوا كميه تيزانه ويرتاحوا. سينو لي بيرسون 20% اللي بقاو هذوكا اللي الكورونا توصلهم الى حاله خطيره هما لي بيرسون زاجي يعني الناس المسنين والا الناس ما يكونش مسن مي عنده مرض مزمن. منها عندنا لا طونسيون عندنا السكر عندنا لازم عندنا لي مالادي بولمونير ولا الناس اللي عندهم هذوما كل عندهم سيستم ايمونيتير تاعهم طايح مثلا المناعه تاعهم ضعيفه. كاين ايضا الناس اللي يديروا لا شيميوثيرابي اكسيتيرا لا راديوثيرابي حتى هم يكون عندهم المناعه تاعهم طايحه. وفي الحاله وين تكون المناعه تاع الانسان طايحه الكورونا فيروس يوصلهم لحاله خطيره اللي حكينا عليها في لا فيديو الاخرى اللي هي حاله انه الانسان يدخل الى سيرفيس دو ريانيماسيون مصلحه انعاش. قال كومون الكورونا فيروس سو بروباج تيل. دونك طريقه الانتشار تاع الكورونا فيروس بون قلنا اولا باغ دي غوتلات ريسبيراتوار اكسبولسي باغ لا بوش او لو ني لور دان ايترنيومون ولا اون تو. معناتها كاين قطرات تنفسيه كي الانسان يعطس ولا يكح يخرجهم من فمه ولا من خشمه. هادوكا كي تعطس انت ولا تكح قدام انسان وتكون انت عندك كورونا فيروس كي يستنشق من الانسان هذاك يحكم حتى هو ولا يتعدى بالكورونا فيروس. عندنا طريقه واحده اخرى تاع الانتشار تاع الكورونا فيروس هو توشي ان اندروا انفيكتي ensuite et sans se laver les mains se toucher la bouche le nez et les yeux. واش معناتها انسان يروح لبلاصه عامه ان اندروا بوبليك وين كان عدى ما بالكش انت اسكو عدى ولا لا انسان يكون قادر مريض بالكورونا وين عطس وين كح ولا وين هو كان عنده الفيروس في يده ومس البلاصه هذيك تروح نتايا تعاود تمس البلاصه هذيك تمس اون طابل في ان صالون دو تي ان كونطوار نيمبورت كال اندروا ومن بعد جوست وراها
تمس فمك خشمك ولا عينيك بدون ان تغسل يديك سواء بالماء والصابون سوانيوزمون ولا بالجل هيدرو الكوليك. عندنا اونتر غيومي لا بانيك وقتاش المرض بصفه عامه يدير بانيك عند الناس. عندك الحاله الاولى كيكون المرض هذايا يقتل الناس كل، معناتها اي واحد يمرض بالمرض هذاك يقتل الناس كل. هنايا من حقنا و سي تري لوجيك اننا ندخلوا في بانيك. مي اسكو الكورونا يقتل الناس كل اللي يحكمهم؟ لا، لانه قلنا قبيله 80% دي جون اتان دو كورونا فيروس غيريس سبونتانيمون، وبيان سور سوف لي 20% اللي هما الناس اللي حكينا عليهم كبار في السن ولا عندهم مناعه تاعهم طايحه. النقطه الثانيه اللي تنجم تدخل الناس في بانيك هي لا ترانسميسيون ايريان ولا طريقه الانتشار في الهواء ولا بالتنفس، اللي كنت يعني جي ديتاي في لوتر فيديو. En tous les cas, jusqu'à aujourd'hui, l'OMS قالت لك ما كانش une étude prouvée باللي الكورونا ينتقل par transmission aérienne، وهذه حاجه اللي يعني تخلينا ما ندخلوش في لا بانيك هذيك. Quatrième question, comment me protéger et éviter la propagation du virus? كيف نحمي روحي ونيفيتي انه الفيروس يتنشر؟ اولا ne pas se toucher le nez, la bouche ou les yeux avant de bien se laver les mains. قلناها قبيله، يعني الانسان ما يمسش فمه وخشمه وعينيه كلكو سوا وين يكون ولا وين راح ولا مع شكون كان اون كونتاكت، يغسل يديه مليح قبل ما يمس فمه وخشمه ولا عينيه. ثانيا tousser ou éternuer dans un mouchoir en papier ou dans le pli du coude ou là en se protégeant avec la main. Donc الانسان كي يعطس ولا يكح de préférence mouchoir en papier يعطس ويكح فيه à usage unique ومن بعد يطيشو، ولا يعطس ولا يكح في le pli du coude هكا pour éviter la propagation du virus. Troisièmement, porter le masque bien sûr, que ce soit الانسان كي يكون مريض ولا ما يكونش مريض. هو اصلا الماسك نورمالمون معمول للناس اللي تكون مريضه، مي حنايا كون ما عمبلناش اكزاكتومون لو نومبر افيك اكزاكتيتود، ما عمبلناش اسكو الناس اللي دايرين بينا مرض ولا لا. دونك انا باش نحمي روحي نلبس الماسك، وباش نحمي الناس الاخرين في حاله ما كنت انا مريض وما عمباليش نلبس الماسك اون بلوس دو سا. دونك كي نعطس ونكح في الماسك تاعي ما نضر حتى واحد. Et enfin, porter les gants. Bon, les gants pas toujours, c'est juste que كي تحب زعما par exemple تخدم في بلاصه ولا تخرج البلاصه pour éviter à chaque fois تبقى دير باللو جال هذاك. دونك واش دير لو جال قبل ما تخرج من الدار، تلبس لي غون تاعك، تروح تقضي تستعمل الصرف، تتعامل مع الناس، تمس حوايج، ومن بعد تنحي لي غون وطيشهم. بيان سور كي تلبس لي غون ما tu n'as pas le droit de toucher le nez, la bouche et les oreilles et les yeux et les oreilles parce que sinon ما درنا والو في الحاله هذه. Dernière question, doit-on nous inquiéter? Bien sûr كاين دو فولي، كاين حاجه لها يعني حاجه بوزيتيف اللي تخلينا ما نخافوش وما نبانيكيوش، اللي هي 80% دي جون qui sont atteints de corona يرتاحوا سبونتانيمون. وتنجموا تعاودوا تشوفوا لي شيفر سواء في لاشين ولا في الطليان ولا نيمبورتو تاع الناس اللي عدد المصابين وعدد الناس اللي ماتوا وعدد الناس اللي يرتاحوا. دونك 80% يرتاحوا سبونتانيمون. وشي هو اون دوا كون ميم سانكيتي، وعلاه باسكو حنايا في الجزائر سي اون ريجيون اللي فيها ياسر ناس اللي مرض بلا طونسيون بالسكر باللاسم، لي مالادي بولمونير، عندنا ياسر لي كونسير، عندنا ياسر الناس اللي في لا شيميو راديوثيرابي. دونك الناس هذوما كي تحكمهم الكورونا يوصلوا الى الحاله الخطيره تاعها اللي هي تستلزم عليهم انهم يدخلوا السيرفيس دو ريانيماسيون مع مصلحه انعاش، وتوصل عندهم اون ديسبنيا مثلا اون جين ريسبيراتوار، صعوبه في التنفس، يوليو لازم عليهم يدخلوا للريانيماسيون باش يدخلوا لهم اون سوند ان تويو يدخل من الفم حتى لهنا في لاطراشي، ويتحطوا سو ريسبيراتور ارتيفيسيال، معناتها تولي ماشينه هي اللي تنفس في بلاصتهم باسكو ما يقدروش يتنفسوا. وبيان سور لي ماشين هذوما ناقصين ياسر في الجيري، والحاله تاع السبيطارات تاعنا تعرفوها. دونك حنايا نيفيتيو او ماكسيموم ان نمرضوا بالكورونا، ان نعديو الناس بالكورونا، نتبعوا لي انستركسيون اي سورتو pour éviter tout problème نقعدوا في الدار، ما نضروا رواحنا ما نضروا الناس. voilà, c'était tout et je vous dis à très bientôt. تهلاو لي في رواحكم و peace.